دلوقتي انت بلاد فاش، انت عايز الاوته، ينفع الاوته؟ اه حلوين. لا مت صحونا يا جدعان. واحد هنا شمالنا قريب. الله ينور. الله ينور. حلو يا جد. كده مش ممكن. بص انا فين؟ احي معيش هيل. اي جثة لوتها يا جدعان اي حاجة. سامع دول الجيت رايحين صح الواد اللي انت قتلته؟ رجع الزر دي انت هناك. مش عارف شفت حاجة، شفت حاجة والله. انت حافظها بقى، انت حافظ مش فاهم. انت بتشوف ازاي الباب مقفول؟ يا جدعان انا معايا فلاش ماشي؟ ماشي. في حد بيعرف من هنا؟